كام الكبده؟ الفينو ب3 والبلدي والفرنساوي ب5. الفينو 3. ده الطبق ده نص كيلو ب 28. 433 جرام. احلى سندوتش في مصر العاشر. تاكل هنا من زمان؟ ده ليه 4 سنين عندهم. جاءت ساعة الحقيقة، معانا كل الأرقام. لا انت اتعملت اقسم بالله احنا الاصل. ايه بقى؟ احنا الاصل ابو العمده اللي اكل الشعب المصري كله. فلوس هتاكل ما معكش برضه كتاف. أكشن. سندوتش الكبدة ب3 جنيه، ده سؤال كلنا بنسأله، بيحصل ازاي؟ ما عندناش إجابة. النهاردة أنا قررت إن أنا هطلع في رحلة البحث عن الحقيقة. ازاي أصلا سندوتش الكبدة ب3 جنيه؟ أول حاجة عايزين نجيبها، دي أهم حاجة، هتعرفوا ليه بعدين، ولكن هي إن إحنا محتاجين ميزان حساس، ميزان بتاع الأكل. يعني مثلا إيه، ممكن ناخد ده كده، ده هينفعنا قوي النهارده. دلوقتي تاني حاجه هعملها هي ان انا هروح اسال على اسعار الكبده بكام واسعار اللحمه المفرومه بكام. اسعار الكبده غالبا مش هتلاقي ان محلات الكبده اللي في الشارع بتبيع كبده بلدي، هتبقى غالبا كبده برازيلي، فهنروح نسال على الكبده البرازيلي بكام والكبده البلدي بكام عشان برضه يبقى عندنا خلفيه. وبعد كده بعد ما نعرف الكيلو بكام هنروح نجيب كبده حقيقيه من عربيه كبده وسجق، وهنجيب ميزان ونوزن الكبده واللحمه اللي في الحواوشي، ونشوف اللحمه دي هتدينا وزن قد ايه، وهنشوف الكبده دي هتدينا وزن قد ايه. وده غالبا هيدينا فكره او نظره بسيطه عن هل الناس دي بتكسب اصلا ولا بتكسبش، هل اللحمه دي فعلا ممكن تكون لحمه برازيلي او لا، عشان في الاخر هنحسب ونشوف الكبده دي اصلها ايه. انا جيت هنا عند بقال، هو بقال او عطاره يعني، لان الكبده البرازيلي ما بتتباعش غير عند البقالين، هو مش سوبر ماركت، ما يتقالش عليه سوبر ماركت لان هو بيبيع حاجات كتيره، فهو بقال على عطاره عشان هما بس اللي بيبيعوا الكبده البرازيلي او الكبده المستورده، ما بتتباعش عند الجزارين. فتعالوا نخش نساله كبده بكام. النص كيلو ده الطبق ده نص كيلو ب 28. 28 جنيه، يعني الكيلو بكام؟ 56. بتبيع طيب لحمه مفرومه؟ ببيع لحمه مفرومه. عندك نوريني كده، ده برضو برازيلي. بكام بقى الكيلو؟ ده نص كيلو ب 40 جنيه. يعني الكيلو ب 80. الكيلو ب 80. يبقى كده كيلو الكبده البرازيلي ب 56 وكيلو اللحمه المفرومه البرازيلي ب 80 جنيه. ايه الاخبار يا باشا؟ تمام الحمد لله يا باشا. عندكم كبده؟ موجود الكبده عندي الصافي ب 180 والكبده الكندوز كبده معاه قلب وكلاوي ب 160. يعني كيلو الكبده؟ كيلو الكبده اللي هو الصافي 180. ده بلدي. بلدي. كيلو اللحمه المفرومه 120. 120. جينا هنا الحي العاشر عند عربيه كبده. عربيه الكبده دي من العربيات المشهوره جدا من زمان قوي، بقى لها زمن هنا في الحي العاشر. الحي العاشر ما يعتبرش منطقه شعبيه، فهتلاقي هنا الاسعار برضو مش رخيصه قوي، ولكن يعني في مناطق شعبيه هتلاقي غالبا كبده ارخص من دي. فتعالوا نشوف الاسعار هنا عامله ايه. كام الكبده؟ خلي عنك خالص حبيبي يا باشا. الفينو 3 البلدي والفرنساوي 5. الفينو 3 والبلدي والفرنساوي 5 جنيه. طب يعني لو خدنا ب 57 19 رغيف. تمام. والحواوشي؟ الحواوشي 10 الساده، 13 جبنه، 15 جبنه، 18 سبيشال. احنا هناخد ساده. تمام. ناخد 8 ترغيف يبقى 80. كده احنا يعتبر خدنا كيلو كبده وكيلو حواوشي. 5 كبده وواحد سجق، وراهم 5 كبده واثنين مدخن، وراهم 10 و10. كله لف يا باشا. المفروض بقى الكبده دي برازيلي؟ لا الكبده دي اعلى جوده في الكبده. ايه بلدي؟ أعلى جودة. ايه؟ كبده بلدي؟ برازيلي بس اجود انواع. اعلى حاجه في البرازيل. اعلى حاجه. تمام. انت بالك قد ايه بتعمل كده؟ 17 سنه بعمل كبده وسجق هنا في الحي العاشر في مدينه نصر. مفيش حد في مدينه نصر الحمد لله ما كلش من عندنا. ابا عن جدا الكبده والسجق. تنزل اللؤلؤه مدينه نصر، اي حد في مصر كلها يقول لك اللؤلؤه رقم 1 في الكبده والسجق. معاك فلوس هتاكل، ما معاكش برضه كتاف. احنا ملوك الكبده. ايوه اقسم بالله احنا ملوك الكبده، والطعم الاصلي عندنا عند ابو العمده وبس. ايه الاخبار؟ فل على ايه اخبار الكبده؟ والله 100 فل و10 والله. تاكل هنا من زمان؟ ده ليه 4 سنين عندهم. 4 سنين. فل وتمام. والله. مفيش اي مشاكل. الكبده بكام؟ دلوقتي 3 جنيه، ده حلو قوي. سندوتش ب3. كده والله. لا موفر. بنت بقول لك. يعني انت مثلا بتجيب لك كام سندوتش؟ يا في ساعات 4 ساعات 5 ساعات 6 والله. ساعات بنيجي انا واصحابي هنا بنطول عندهم. ايه اخبار؟ الحمد لله تمام اهو. ايه اخبار الكبده؟ احلى سندوتش في مصر العاشر. بتشبع؟ ايه؟ بتشبع؟ يا جدع الله اكبر عليه. 100 100. انا باجي من اخر الدنيا عشان اكل هنا. انا سواق تاكسي على فكره. لكن وجيت تاكل. تصدق لما اقول لي زبوني العاشر
عايز امسك الزبون ابوسه والله. عشان اكل كبده من هنا. سندوتشات الكبده اللي احنا جبناها بقيمه كيلو كبده برازيلي هتعمل قد ايه؟ كام جرام؟ او هتعمل كام كيلو؟ غالبا مش تعمل كيلو ما اعتقدش يعني، ولكن هيدينا فكره في الاخر. لو قعدنا جمعنا وطرحنا وعملنا شويه حاجات كده هنعرف الكبده اللي موجوده في السندوتشات دي هتعمل قد ايه وزن. طبعا انا حاطط في الحسبان ان في فلفل وفي شويه بهارات وحاجات بتتحط، وغير كده طبعا احيانا بيتقطع قرون فلفل، او على الحواوشي بيتحط بصل وحاجات كده، فدي برضو هتبقى وزن زايد سيكه. ولكن كل الحاجات دي مش هنحطها في الاعتبار او هنديها وزن بسيط، ولكن مش تفرق معانا قوي يعني. طيب نقول بسم الله. طبعا يعني الكبده بردت والسندوتشات ما بقتش للاسف في افضل حالاتها، ولكن هنعرف ان احنا نطلع منها المطلوب وهي الكبده. نطلع كده ايه بسم الله. طبعا انا هحاول اجري لكم الكلام ده عشان ايه مش هتقعدوا معايا كل سندوتش بسندوتشه. ده كده اول سندوتش ادانا 27 جرام 27 جرام كبده في السندوتش. كده خلصنا كل السندوتشات، عملوا معانا 433 جرام، يعني حوالي نص كيلو الا 70 جرام. ده كلام جميل يعني، مبدئيا كده كلام جميل. خلينا نشيل الكبده ونحفظ الرقم ده كويس عشان هنرجع له تاني. دلوقتي هنعمل الحواوشي. اللحمه المفرومه نشوف هتوزن معانا كام. الحواوشي ان شاء الله هيبقى اسهل واسرع من الكبده فهينجز معانا. شغل الميزان. اول رغيف ادانا 76 جرام. خلص بقى الثمان ترغيفه بسرعه كده ونشوف هيدونا كام. ودي اخر شويه لحمه مفرومه من اخر رغيف. كده يبقى عملنا 650 جرام 650 جرام لحمه مفرومه، يعني فوق النص كيلو ب 150 جرام. حلو الكلام. جاءت ساعة الحقيقة ومعانا كل الأرقام والميزان ما بيكدبش. مبدئيا كده بسم الله الرحمن الرحيم. هو طبعا كويس جدا ان الموازين كلها ما عدتش الكيلو، فده معناه ان احنا الحمد لله غالبا بناكل لحمة تماما ما فيهاش اي مشكلة. يعني لو كانت الوزن بتاع اللحمة المفرومة او الكبدة عدى الكيلو نعرف على طول باذن الله كده ان احنا اللحمه دي مش لحمه ولا خرفان ولا عجول ولا اي حاجه، دي لحمه حيوانات تانية ما نعرفهاش. ولكن ده مؤشر كويس ان الارقام متقاربه للكيلو او اقل من الكيلو بشويه، فده معناه ان المكسب بتاع الحاجات دي ممكن يكون ضئيل او يعني مكسب كويس، ولكن الواضح ان هي لحمه كويسه. يعني الواضح ده بالارقام مش واضح بحاجه تانية. انا ما اقدرش اميز اللحمه دي لحمه ايه. ورقه وقلم فلوس ارقام قريبه. فطلع معانا 430 جرام كبده، سعرهم لو حسبناها ان الكيلو ب 56 فدول سعرهم 24 جنيه. فهو كده مكسبه في كيلو الكبده حوالي 33 جنيه، ومكسبه في اللحمه المفرومه في الحواوشي حوالي 28 جنيه. ارقام دي انا ما اقدرش يعني اتكلم فيها ان انا كمان ما اعرفش هو بيجيب بكام. يعني هي عربيه الكبده دي بتجيب الحاجات دي باسعار يمكن اقل كمان من الاسعار اللي احنا عرفناها من السوبر ماركت، ولكن الاكيد ان هي مش لحمه بلدي. واللي مش متاكدين منه ودي حاجه برضو انا ما اقدرش احددها، وهي ان اللحمه دي مصدرها ايه ما نعرفش. ولكن عشان بس نكون صريحين، المحل اللي انا جبت منه ده هو محل في الحي العاشر، محل معروف من زمان جدا، الناس بتاكل منه من زمان، محدش خالص قال عليه اي حاجه. ولكن ناخد بالنا جدا جدا جدا، لو انتوا لقيتوا سندوتشات كبده اقل من 3 جنيه اعرفوا وش ان في حاجه غلط. احنا قعدنا حسبنا الحسبه، لو هو مكسبه حاجه و20 جنيه او حاجه و30 جنيه في كيلو الكبده فده ممكن يكون قريب. لكن هو لو بيعمل سندوتشات الكبده اقل من 3 جنيه ورغيف الحواوشي اقل من 10 جنيه كده يبقى في حاجه. فساعتها نقف مع بعض كده ونقول ايه، لا في حاجه غلط. فده كان تحري سريع داخل عربيه الكبده والحواوشي. وانا صراحه كان سؤال عندي فضول كبير جدا ان انا اعرف
ازاي هم بيبيعوا الحاجات دي بالاسعار دي. فالنهارده يا رب يكون الفيديو افادكم الى حد ما. فان شاء الله مستقبلا ممكن نحاول نعمل تحريات في حاجات تانية، فانتوا برضو اكتبوا لنا في الكومنتس لو انتوا شايفين حابين نتحرى ايه تاني، نشوف سعر رخيص ليه او الحاجات دي كلها. اشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي. انتظروا في فيديو فيه شغل مختلف وفي تحدي جوه القاهره وفي ناس هتكسب في الفيديو اللي جاي حاجات جامده جدا. فانتظروا ان شاء الله الفيديو اللي جاي، وانتظروا فيديوهات جامده من مصر وبس. اشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي. سلام. اكتبوا لي في الكومنتس ايه ارخص سندوتش كبده كلته في حياتك وارخص رغيف حواوشي كلتوه في حياتكم. اكتبوا في الكومنتس.